ولا حق تغيب عليا يتبدل حالي والحزن. سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. نكملوا سلسلة التحضيرات للحفله. اليوم حندير لكم التحضيرات وغدوه نحط لكم كامل واش درت في الحفلة هذه، من موديلات جدد في الكاطو، من جديد تاع l'emballage، كلش كلش. اول حاجة حبيت نعرفكم على المحل اللي دائما نقضي من عنده، واللي هو محل العيفه emballage، سميرة تيفي سابقا. شوفوا البنات، هنا راني في الهبطه نتاع ماليزيا مقابل سهام بن محمود. بالنسبة للعلب اللي درتهم يا البنات، مستحيل تلقوهم في محل واحد، يعني العلب اللي درتهم دارهم اللي هو حصريا، يعني في الجزائر complet، لاول مرة راح يدخلوا. ان شاء الله راح تشوفوهم في الحفله. هنا راني قاعدة نعت لكم في les boîtes اللي راهم tendance. رحت باش نخير ومن بعد صراحة ما قنعونيش parce que دايرة عدد كبير من الحلويات، alors حبيت نصورهم لكم يعني تديو فكره. بصح ماشي هذوما les boîtes اللي درتهم اللي قلت لكم راهم حصريا عنده غير هو. les boîtes اللي درتهم انا ما كانش عند حتى محل غير عنده هو. شوفوا العلبة اللي راهي tendance بزاف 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 هي هذه اللي راني قاعدة نعت لكم فيها. السعر تاعها كيما راكم تشوفوا 70,000، يعني غالية malgré هو ولا غير اسعاره راهم ملاح. شوفوا هذه راهي chargée، يعني دوك نعت لكم كيما هذيك تعود ماهيش chargée راهي 40,000. ركزوا معايا. تسمى نتوما ولا هذيك الكتيبة الصفراء اللي درتوهم فيها، وكي تكون فرغانه مرة ثانية اني صورت normalement السعر، اصبروا تشوفوا دوك نعتها لكم. المهم هادو هما العلب هادو تاع ال sac، وكاينين اللي يجيو بالسلسلة، كاينين اللي يجيو اشكال والوان. هذا تاع ال sac. دوك نقول لكم هذه انا له ما قدرتش ندير فيها parce que كيما قلت لكم درت بزاف حلويات، والعلبه هذه تهز غير ثلاث حبات. يعني الناس اللي ما راهمش دايرين حلويات بزاف، دايرين مثلا ثلاث موديلات هكذا، par exemple كعكعات مثال بقلاوه وحاجه واحدة اخرى معاها، رايحة تكفيكم. mais كي تكونوا دايرين بزاف حلويات ما راحش تكفيكم. هنا ديروا حسابكم فقط. mais اخر ما كاين في السوق هذا هو، يعني العلبة هذه تاع ال sac. بصح العلب اللي درتهم انا من الاخرين مازال اليوم راني ما صورتهم لكمش، دوك نصورهم لكم في الحفلة بين قوسين. ليه؟ parce que قلت لكم درنا design احنا وتعبنا عليهم، والله غير تعبنا عليهم. كاين les sacs هذو اللي مخدومين بال plexi، وكاين هذو اللي مخدومين بالخشب، ثاني السعر تاعهم اقل. هنا ça dépend على حسب واش تخيري نتيا. قلت لكم تكون chargée بهذاك ال doré والكتيبه وهذاك تجي غالية، كي تكون simple تجيكم رخيصة، كي تكون بالحطب ثاني تجيكم اقل. نتوما كيفاه تحبوا. شوفوا لهنا راني قاعدة نصور لكم في l'emballage، ما صورتش المحل ولا حاجة parce que المحل هذا غني عن التعريف، دائما نلقى les abonnés تاوعي فيه. وسمحوا لي والله ما قدرت نصور parce que كان غاشي عظيم، ما قدرتش نصور، خفت نحكم الوجوه راكم تعرفوا. المهم شوفوا هنا معايا هاد العلب تاع الحطب ثاني جايين فخامة يسخفوا، تقدروا ديروهم personnalisés كيما تقدروا ديروهم كيما راهم. عندنا ايضا العلب هذو اللي دارتهم امينه اختي نهار في الطهارة تاع بنها ضياء. شوفوا هذه اللي جاية على شكل هرم ب105,000 العلبة. كاين هذو ب85,000 كيما اللي دارتهم امينه، واللي دارتهم امينه عندهم رجلين زايدين عليهم، تما هذو ما عندهمش رجليهم. ها كي من هذه العلبة بالذات هذه اللي دارتها امينه بصح جاية برجليها. كي من هذه هاي ال rose لكم تشوفوا فيها منا كذا. غير نشوف عندكم هذو تاع الحديد spécial les chocolats، les truffes، العفايس هذوك ثاني يجيوكم روعه. هنا ثاني عندنا الورود المجففه اللي يحطوهم فوق les tables. عندكم السلة en osier. شوفوا هذو les boîtes اللي قلت لكم personnalisées، تكتبوا فيهم واش تحبوا ب la date بالمناسبة. شوفوا ثاني واش جايين فخامة، والحطب jamais démodé. ال plexi، bon ال plexi ثاني حاجة باهيه و top وكلش، mais الحطب يبقى واحد عنده واحد العراقه هكذا. شوف ما شاء الله تهبل. وهذا هذو العلب نتاع ال plexi اللي درت فيهم الحفلة تاع بابا. نصور لكم les boîtes تاعنا كيما شفتوها الحفلة تاع بابا اللي فاتت. زيناهم وحدنا، تحبوا بورود طبيعية ولا تحبوا بالورود اللي راهم لهنا ولا تحبوا يزينوهم لكم هما. شوفوا العلبة هذه ثاني تاع الحطب مكتوب فيها فقط مبروك النجاح، mais انت تقدري تكتبي فيها اسمك، تقدري تكتبي فيها la date، ça dépend انتي واش demander. هنا بالنسبة للعلب هادو تقدروا ديروهم يديو فيهم الناس، كيما تقدروا تحطوا فيهم حوايج هكذا على table، des chocolats ولا كشي عفسه. شوفوا هذه ثاني واش باهيه، هذه خدمتها العام اللي فات le 7/10/2022، ما شاء الله تهبل تهبل. يعني هنا حبيت نعطيكم افكار فقط في الجديد نتاع l'emballage واش راهو يدور وباش تديو فكرة. انت قضيت شريت واش راني محتاجه لوازم الحلويات، وتوجهت مباشرة هنا لهذا المحل اللي يبيع الورود. هنا حبينا نديرو ورود في centre تاع la table، حبينا نديرو ورود طبيعية بالتعاون اكيد. تحية كبيرة كبيرة لمريم Glamour Event، فريق Glamour Event وفرفشه للمناسبات. قالت لي ديري لنا ورود طبيعية في ال centre تاع la table. رحت باش نخير الورود، هنا لقيت الورود نوعا ما ذابله يعني، فما شريتش من هذاك النهار. قلت له دوك نجيب الحد ون commander، بصح ما ديروش الغلطة تاعي هذه البنات، parce que نهار الحد كي رحت زدت لقيت الورود ذابله اكثر يعني. للاسف الشديد لقيتو ما بدلش، même عند تاع المول كانت ما دخلتش السلعه، فهمتوا كيفاها. مزية مريم دبرت راسها، مريم تاع l'équipe تاع Glamour Event وفرفشه للمناسبات. نشكرها بزاف بزاف. ان شاء الله رايحين تشوفوا الديكور تاعها la prochaine fois في الفيديو القادم. دوكا نقول لكم البنات، اذا كانت ال résultat تاع الباك غدوه، راني ما نحطش الفيديو غدوه، نخليه لكم من غير غدوه. اذا كانت ال résultat غير غدوه، ان شاء الله غدوه راح نحط لكم الفيديو نتاع الحفله. لو واش رايكم؟ خليوا لي رايكم في التعليقات، نحطوا غدوه ولا غير غدوه؟ ما باليش انا، parce que جاتني شوية كي تكون مع résultat تاع الباك، قلت انا نخليهم مساكن نكونوا sous pression et tout. ان شاء الله ربي ينجحكم كامل كامل. هنا شريت السرفيات قاعدين نطبقوا فيهم، هاني مع ماما. راح نخليكم في مقطع مباشر ونتلاقاو غدوه ان شاء الله. باك ان شاء الله، اي حاجة ان شاء الله ربي يوفقكم فيها ويكمل لكم بها ان شاء الله. الله. هذا شريتهم les salés. مليح سخفوا. من البارح عيطت عرفت نجمه، قالت لي قولي لامك ظلي تقولي ارباح وتوالي وانا قدامك ما عرفتنيش كيما في هذيك هي حاجة صغيره. ماشي. قلت لها عرضنا غير عمتي. تاع الدار برك، هذيك هي تاع الدار وهذه قهوه. ان شاء الله ربي يفرح المؤمنين الكل. ان شاء الله. والحمد لله اللي وصلني ربي لهذا النهار. ان شاء الله ما عجبوك؟ مليح يسقف، الله يبارك هكذا، الله يبارك. انا عم بكي عندو هكذا كيما الكتان جايين هكذا جوغ، عجبوني. ما كنتش مديسيديا في هذا الموديل، بس عجبوني مليح يا بني. حفيدتي قالت فريده، الله يذكر على خير فريده. نوجه لها تحية من عندي ان شاء الله، ولخوتها هذيك تاع قسنطينه شافيه. خالتي شافيه. ايه شافيه ثاني، راني نسلم عليك شافيه، ما ننساكش. اي دوك تجي ان شاء الله في الحفلة. هاكي حبيبتي اختي. عايشك عايشك. ايه مالا انا الحمد لله كي وصلنا ربي وشفنا اناريس، هاني زغرت لها في داري يا. وهذا الطراش انا يطبقوا في داري. راني طق هنا طق لهنا. ايه ان شاء الله ربي يكمل لكم كامل، اللي ماهيش مخطوبه ان شاء الله تتخطب. وجا القط وقيله. قطة. هي تحوس على القطيط، والله يسترنا. شنو روح كيف فرح بنتك والله. شتيهم ماما يهبلوا. ربي يكمل لكم ان شاء الله وربي يخليكم تاج فوق راسها. بعد نروح نصور لهم ولاد القطه. يا حرام عليك. ليه حرام عليا؟ هم يشتيو هما ما القطوط يشتيوش، كيما ما انا. يشتيوش. انا ما يشتيش قطوط. هما يشتيو كيما انا انا. ما يشتيش. دوك صور لكم ولادها، دوك تشوفوا جبت واحد الولاد يسخفوا هما. ما تاخذوش راي اسماء، انا ما نحبش مقاطيط والله، ما نحبش عارهم، ما نحبهم. انا نشتيهم. انا اختكش مانيش بالقطه، بيكون في علمكم انا راني مانيش بالقط. ها ملا. ها. هاد الخطرة استاذ في الجامعة قال لي وقيله سموكم بالقط parce que تشتيو القطوط بزاف. وقيله. ايه. نمشيو مليحه. ايه. même الطباق تاعهم فيها المهل. هي ما حبيتش ندير هذوك ماشي تاع معقد. هي ما حبيتش نديرهم زعما هذاك الشاب وهذاك، حبيت حاجة simple برك. simple هي خير. هي باش من بعد شوفي نحطهم هكذا في الطوابل هكذا، والطبسي تاع الكاطو هنا وهذه هكذا، والطبسي تاع الكاطو منا وهذه هذوك هكذا. راك تشاهد يجيو دايرين ولا هكذا. واش؟ في الطابله جاية مدوره، ماهيش carré، صافي تجي مليحة. ربي يهنيك ان شاء الله. إن شاء ربي الله. راحوا تفرقوا عليها خواتياتها وقاعد مسكينه، ما كان حتى واحدة من خواتياتها. Normal، ربي يهنيهم كل وحده شاء في الله. بلاصة. هاي ماريا مسكينه، ماريا عطيناها البطاط تاع المايز ودرت لها هادو البويض. ماريا. شوفوا من دائما عندي هادو البويض نديرهم شغل secours، قالت شوف ما هي secours، ديما شريو paquet هكذا خليوه لهي هكذا. ما عم بالكمش كش ما تمدوا منه الاولاد هكذا تحتاجوه، دائما ديروا secours. هذا تاع البريستيج زعما شغل هذا gâteau prestige. ما اجمل البساطه. وهذا ال croquis وال sablé. ما اجمل البساطة هي اللي مخيره، ها simple، في دقيقة طبق زوج باكيات. ثلاثه. ثلاثه هي، الله ثلاثة هي. يبارك ما شاء الله، هذه الرابعه. عشكم فيهم 20 20. والله ما أسمع. حاطين ولا مش حاطين؟ 20 normalement ايه.